شعجب ما تخلين اظافر؟ صلي قلبي. انا اصلي فما اقدر اي والله. اخلي اظافر، تمنع الوضوء. بس يسألوني الرموش ما تمنع الوضوء؟ لا، ما تمنع. لا، الرموش ما تمنع الوضوء نهائيا، سألوا. بس الصراحة يعني ماشي وياها، يعني بعيدا عن القرن وهذا، بس هو يعني كل شي تقول هو مساندته، يعني لو تاخذين قرن هيجي لو بعد ما تاخذين، يعني لو هاي القرون المضبوطة شفتي، يعني دائما قرنك وياك، يعني لازم مساندك، يعني مو تاخذين قرن شلون ما كان، اخذيش قرن هيك، قرن متدين. تمنع. اللي يكون يعني مو نظيف ويريد مثلا يغسل حتى يكون نظيف، حتى اذا ما يغسل شعره الخارجي، مو الا تغسل البنيه شعرها. شباب رحمة لكم، شنو هذا القرن؟ ممكن نعرف؟